أول قانون ينظم حياة الأفراد مع الجماعة، وحياة الجماعة مع الأفراد، وحياة الحاكمين بالمحكومين، والعكس بالعكس. والبيعة في القانون الإسلامي وإن اكتست دائما واحد العدد ديال الأصناف وديال الأشكال، كانت دائما ماشي بيعة تربط فقط الشخص بالملك أو الشخص بأمير المؤمنين، بل لما كان لأولئك الأشخاص من تمثيل وقوة تمثيل، كانت تربط أولئك الأشخاص وما يمثلونه من قبائل وعشائر وأخطار وأمصار بينهم وبين أمير المؤمنين أو من ولاه الله أمر شؤون المسلمين. ولكن غادي نزيد نقول للسادات نتاع محكمة العدل، وهما ما نحتاجش نقول لهم هذا الشيء عارفينه، ولا سيما أنه وضع لنا حتى أسئلة فيما يخص المذهب المالكي وكيف كان يطبق المذهب المالكي بحيث ما عرفوا الناس. فإذا كان هناك تجاهل من البعض منهم فهو تجاهل العارف. بل تنقول الناس اللي تيجهلوا هذا الشيء، وتنزيد نأكد لك شعبي العزيز على أن البيعة في المغرب كانت عندها دائما طبع خاص، أنه البيعة دائما في المغرب كانت مكتوبة. نعلم في تاريخ الإسلام أن هناك كان أمراء وملوك كيجيو يشوفوهم رؤساء القبائل ويسلموا عليهم ويوضعوا يدهم على في يديهم أو يديهم على ركبتهم ويقسموا لهم في المصحف ويقولوا إننا نبايعك على المكره المنشط ونبايعك بيعة الرضوان أو البيعة الأخرى. ولكن المغرب هي الدولة الوحيدة التي لم تكتفي بالبيعة الشفوية، بل ما ثبت في تاريخ المغرب وفي أي دولة مغربية أنه وقعت بيعة شفوية. كانت دائما البيعة مكتوبة، وحتى اللي ما توصلش باش يكتب البيعة كان تيصيفطها على يد العدول. ولكن هذا بحث إلا بغيتو غادي نكلفوا به وزير الدولة في الثقافة باش يعمل فيه محاضرة وسلسلة المقالات باش يظهر على أن احنا تنكتفيو ومسرورين جدا بهذه الفتوى نتاع من محكمة العدل الدولية، لأنها أولا تجيب إلى رغباتنا وتجيب على أسئلتنا، وثانيا لا يمكنها أن تعارض قانونا عاما دوليا من أقدم ومن أقدس القوانين، وهو القانون الدستوري الإسلامي. إذن أمام هذا اش نبقى شبيه العزيز؟ يبقى أننا خصنا نمشيو ندخلوا لمحلنا. الصحراء تفتحت لنا أبوابها قانونيا، اعترف لنا العالم بأسره على أنه كانت من قديم الزمن ديالتنا، اعترف لنا العالم بأسره على أنه كانت بيننا وبينها روابط، وديك الروابط ما جاتش وتقطعت بالقطع المستعمر. إذن علينا أن نقوم بالتزاماتنا، لأن الفترة التي عاشتها الصحراء في الاستعمار لم تكن قط فترة من شأنها أن تقطع العلاقات والالتزامات التي بين المغرب وبين ذلك الإقليم، بل الآن أصبح من المحتم، من المتعين، من الواجب الديني، والعلماء ديالنا هنا موجودين يفتيو، الواجب الديني نتاعي كملك البلاد وكخادم هذه الأمة وكأمير المؤمنين، أنني كما أن البيعة ديالهم ليا باقي في عنقهم، أنني نقوم بواجبي ونلتحق بالشعب ديالي في الصحراء. كيف غادي يلتحقوا به؟
ما هي الطريق التي سنستعملها؟ لا يمكن في آن واحد أن نتحاكم أمام هيئة الأمم المتحدة وأمام محكمة العدل وأن نقوم بحرب تريق الدماء وتذهب بالأرواح. هذا تناقض، وهذا نوع من التعامل لم يكن من شيم المغرب ولن يكون إن شاء الله من شيم المغرب. انتظروا من الحكم نتاع هاي اللي هو حكم، أنا تعتبره حكم، وكانوا ما تقولوا فتوى أو استشارة، أنا تعتبره حكم. ننتظروا من الفتوى أنها تجيب لنا في واحد العلبة جميلة مزينة، تجيب لنا حجاج الأرضية ديالنا وحجاج امتلاكنا للصحراء. هذا من باب الخيال. ما بقى شعبي العزيز إلا شيء واحد، أننا علينا أن نقوم بمسيرة خضراء من شمال المغرب إلى جنوبه ومن شرق المغرب إلى غربه. علينا شعبي العزيز أن نقوم كرجل واحد بنظام وانتظام لنلتحق بالصحراء ولنصل الرحم مع إخواننا في الصحراء. كيف غتكون هذه المسيرة؟ هذه المسيرة غادي يشاركوا فيها 350 ألف نتاع السكان. شعبي العزيز، عليك أن تقدر وتفكر وتقيم أشنو هي 350 ألف ديال السكان. 10% منها ديال النساء، إن النساء والرجال شقائق في الأحكام، شقائق في الحقوق، شقائق حتى في الوطنية. بل ربما وجدنا من النساء في تاريخ العرب وتاريخ المغرب من كنا أكثر غيرة على وطنهم ووطنيتهم من بعض الرجال. مسيرة غادي نمشيو فيها بلا سلاح. خصنا نتفقوا على هذه، حنا ما تنحاربوش وما يمكنناش نحاربوا اسبانيا، لانه الان اسبانيا ما بقى لها باب دخول، ما تنحاربوش اسبانيا. وتنطلبوا من اسبانيا من الان تسجل علينا على اننا ما غادي نحاربوش اسبانيا وما شاهرين شي عليها الحرب، وانه فيما اذا ماتت روح مغربيه او هلك مغربي واحد راهي مسؤوله به امام الراي العام ديالها والراي العام المغربي والراي العام العالمي. بحيث تنقول اسبانيا 350 ألف مغربي ومغربية غادي يمشيو يدخلوا للصحراء، ما بينا وبينك حتى حرب، مع أن معك مشكل، ولا سيما أنك أنت قررتي أنك غادي تخرجي اسبانيا، وخرجي وخلي المحل لولادو والأهلو والسكان. ولكن مقابل هذا تنقول أن المغرب مستعد، بل من الواجب عليه أن يقوم بواجب الدفاع عن النفس وحفظ الكرامة وصيانة الأرواح فيما إذا وجد في طريقه حاجزا غير حاجز إسباني. أما كل حاجز إسباني لقينا في طريقنا أنا تنقول لهم ما غادي نحاربوكمش، فإذا ما عندكم لاش تحاربونا. بالحق إذا كان هناك عنصر أجنبي على الإسبانيين سوف لا نتهاود في الدفاع، بل سوف لا نتردد عن الزحف وإداك
ما غادي يرجع شي هجوم من جهتنا، بل غادي يجي يرجع صد عدوان، وغادي يرجع دفاع عن النفس. كيفاش شعبي العزيز؟ إذن المسألة غادي تركب، وهذه المسيرة غادي تصاوب. أعطينا أوامرنا إلى جميع العمال في الأقاليم باش ابتداء من غدا يفتحوا المكاتب نتاع التطوع للرجال والنساء، وسوف أكون من الأولين الذين سيضعون اسمهم في سجل المتطوعين. فكما أنني أفتخر بأنني عندي ورقة ناخب، سأفتخر بأن تكون عندي بطاقة مسجل للتطوع للمسيرة لاسترجاع الصحراء، حتى تبقى لأبنائي وأبناء أبنائي، حتى تبقى لهم التاج الحقيقي والصولجان الحقيقي، ألا وهي الصبغة الوطنية، وتنقول وهي صبغة الله، ومن أحسن من الله صبغة. فقررنا إذن أن في كل عملة غادي تفتحوا مكاتب نتاع التسجيل، وكل عملة حسينا شحال ديال الناس غادي ناخذوا منها. وأنا شعبي العزيز نعطيك بعض الأرقام. أكادير 33,000، منهم 3300 مرأة. الحسيمة 2000 نسمة، منهم 200 مرأة. بني ملال 10,000 نسمة، منهم 1000 مرأة. شيشاون 500 نسمة، منهم 50 مرأة. الدار البيضاء 35,000 نسمة، منهم 3500 مرأة. الجديدة 15,000 نسمة، منهم 1500 مرأة. الصويرة 5000 نسمة، 500 مرأة. فيقيق 1500، 150 مرأة. قنيطرة فاس 15,000، 1500 مرأة. قنيطرة 10,000 نسمة، 1000 نتاع النساء. الخميسات 10,000، 1000 النساء. قلعة السراغنة 2500، 250. خريبكا 2500، 250. قصر السوق 20,000، 2000. خنيفرة 10,000، 1000. مراكش 25,000، 2500. مكناس 10,000، 1000. الناظور 500، 50. ميسور 500، 50. وجدة 1500، 150. ورزازات 20,000، 2000. الرباط وسلا 10,000، 1000. أسفي 7,000، 700. سطات 10,000، 1000. طنجة 500، 50. طرفايا 15,000، 1500. تازا 10,000، 1000. تطوان 1500، 150. تيزنيت 18,000، 1800. وأزلال 5,500. المجموع من السكان بالضبط 306,500 نسمة، بلا الأطور الإدارية، منها الضباط و300 قيد والخلايف و700 شيخ ومخدمين، والأطباء والمكلفين بالخدمات، فيصير الجميع 350,000 نسمة. شعبي العزيز، قد تبادلت أنت والعرش، قد تبادلتم الوحي، فمرارا مواقفك أوحت العرش انتفاضات، ومرارا إحساسات وتقييمات ملوكك وحتلك بأعمال. ودائما هكذا شعبي العزيز،
كنا شي تيسطر لشي. من أين تمر طريق الكرامة وطريق النصر وطريق الاعتزاز بالمغربية؟ وهذه مرة أخرى شعبي العزيز سنتبادل فيها الإلهام وسنتبادل فيها الوحي، لأنني تصفحت تاريخنا، بل تصفحت تاريخ العالم في هذه المدة الأخيرة، فلم أجد أثرا لملحمة مثل التي ستكتبها أنت شعبي العزيز، ولم أجد أثرا لمسيرة من دولة تسمى في طريق النمو مثل هذه المسيرة. ولا أرضى شعبي العزيز أن يسبقك بها أحد في تحرير بلاده. شعبي العزيز، العالم في بركان من التكوين، إفريقيا في بركان من التكوين. إفريقيا اللي تتنادي اليوم بتقرير المصير، إفريقيا ستصبح يوما ما هي الضحية الأولى لتقرير المصير، إنها غادي توقع فيها انقسامات وانفصالات بعد عن بعض. وبغيتي شعبي العزيز حينما تقع مثل هذه يسبقك لمسيرة استرجاع، يسبق المغرب شعب آخر من غير المغرب. لا أرضى لك هذا شعبي، لا أرضاه لأسباب متعددة، لأنني أنزلك في قلبي بعد الله سبحانه وتعالى ومحبة رسوله، أنزلك في نفسي قبل أبنائي وفلذات كبدي، أنزلك في نفسي منزلة وثنية، وأستغفر الله على هذه الكلمة، منزلة وثنية تجعلني لا أقنع لك بالقليل، ولا أقنع لك أن يسبقك إلى المفاخر أحد غيرك من الشعوب أو من الأمم. وهذه المسيرة شعبي العزيز سوف تبرهن أولا على إرادتك، سوف تبرهن على أن مطالبة الصحراء هي مطالبة المغاربة كلهم، ماشي طرف من الأطراف أو صنف من الأصناف أو وطنيين أو أحزاب سياسية أو نقابية، هيئة نقابية أو مثقفين. أن مسألة الصحراء هي مسألة تتهم المغاربة كلهم. غادي يظهر ثانيين شعبي العزيز على أنه شعب معلوم ما عندناش القنبلة الذرية، ما عندناش الصواريخ، ولكن عندنا من القوة، وعندنا ولله الحمد من الزاد ومن الأسلحة، ومع ذلك آثرنا المسيرة السلمية على استعمال القوة والغزو. فستظهرك مرة أخرى بواحد المظهر نتاع النضج، علما منا أنه لا يوجد سفاك آثم لا يؤمن لا بالله ولا بالشيطان، لا يوجد رجل يمكن أن يعطي الأمر بإطلاق النار على 350 ألف نسمة مدنية عزلاء لا شيء في يدها إلا كتاب الله. لأن من الواجب، حنا صوبنا الخمسة، كل واحد غادي يكون في المسيرة غادي يكون من القبيلة ديالو عنده المدرر ديالو واللي تيتشارط معاه، وكل واحد صوبنا له الخمسات، امرأة ورجل، باش تيلا ما كانش على الطهارة الكبيرة يمكن له ياخذ في يدو الخمسة. فما يمكنش 350 ألف الناس تتلو كتاب الله وتقرأوا آياته وتتحصنوا بها وتتسلحوا بما فيها من قوة وما فيها من إيمان وما فيها من معطيات ومنطلقات. لا يمكن لأحد أن يقدم على أن يطلق عليكم النار شعبي العزيز، وإن كان وننفرض أنه وقعت. ايوا سيدي صوار، احنا وقعت، احنا وصلنا لديك الحداده وقالوا ضربوا. ايوا هادشي راه وقع، راه شفناه
كاين اللي سمعنا به بحال الخرافة، وكاين اللي عشناه. إلى المغاربة اللي تنسمع بهم وعشت معهم وتنعرفهم هما المغاربة اليوم، راه ديك الساعتين ما تخلعناش. راه سمعنا بأنه وقع الضرب في 31 وفي 37، وسمحوا لي نسيت بعض التواريخ، وعشنا 44، وعشنا البوفكران، وعشنا الحوادث الدخيسة، وعشنا 54 في جهة بجعد واتزم، وعشنا الشيء اللي وقع اللي قال في ديك الوقت في الدار البيضاء في 47، وعشنا المصيبة اللي وقعت بالنقابيين في ديسمبر 52. فملي كنا تنخرجوا نتظاهروا ونقولوا يحيى الوطن يحيى كذا، ما كان في يدينا لا مسدس لا حتى حاجه. بن كنا ربما كان فينا الواحد البعض تيودع الاهل ديالو ويرجع. ايوا سيدي المغاربه ما غادي يكونوا شي اليوم قل من المغاربه البارح، ولكن اذا كان هذا الشعب المغربي اقل وطنيه واقل غيره من ابائه واجداده ومن الناس اللي عرفتهم واللي هما من الجيل ديالي، انا تنقول له حذاري حذاري، الا ما فكيتيش الان سحرتك اليوم راه ما نعطيكش 5 سنين حتى ترجع مقلص الظل، ضعيف الكلمه، ضعيف الوزن، منعدم القيمه. فبحيث شعبي العزيز هذه المسيره سوف تكون تاج آخر في أكاليل التاريخ اللي انت حمله على ظهرك واللي هو ثقيل، ولكن من الصعب الأثقال كلها تكون ثقيلة بحال الأثقال ديالك شعبي العزيز، لأنها هي أثقال نتاع الأمجاد ونتاع الملاحم. غادي يظهر كذلك أنه المغرب في إمكانه أنه يحرك 350 ألف الناس، اللي ماشي حاجة قليلة، بماكلتهم، بشرابهم، بالمأوى ديالهم، بالدواء ديالهم. وعلى سبب المثال نعطيك مثلا مدة 12 يوم غادي يكونوا عشرات القطارات يوميا تتوصل الناس نتاع الشمال ونتاع المغرب الشرقي لمراكش، ومن تماك غادي ياخذوا السيارات الشاحنات لأكادير ومن أكادير لطرفايا. الجميع نتاع السيارات الشاحنات 7813. $10,000 الناس اللي غادي تصلح للتأطير ديالك. المأكولات 17,000 طن، الماء 63,000 طن، الوقود 2590 طن، 2590 طن، 470 أطباء ومعينين للأطباء، 220 سيارة الإسعاف الطبية. هذه عملية شعبية العزيز ما يقوم بها إلا دولة اللي عريقة في المجد وفي النظام، مسيرة بنساء ورجال بلا ما يقع والو، مسيرة اللي غادي تدوم 15 يوم بلا ما توقع لا سرقة ولا نهب، مسيرة نتاع آلاف السيارات اللي ما وقعش بينها اصطدام، مسيرة في محل صحراوي اللي لابد كل واحد جاي يدور عن يمين أو عن الشمال يلقى الماء باش يشرب، مسيرة اللي مضمون في حسابها حتى الوقيد وحتى الشمع، مسيرة اللي مضمون في حسابها حتى القرطاس والدفاع عن النفس فيما إذا لقينا من غير الصبليون. هذه تنزيد نكدة، إلا لقينا من غير الصبليون راه المغرب ما بقاش تعترف بالسلم ولا بالمسالمة ولا بحالة السلم مع أي واحد. ما إلا لقينا الصبليون غنقول لهم السلام عليكم، بغاو يضربونا وخدا مسؤوليتهم انهم يضربوا 350 ألف عزال، ديك الساعات منهم رؤوسهم، حنا نخلوهم نديروا هادي. ولا أظن أن شعب أصيل متمدين متحضر جارنا
أحببنا أم كرهنا وأحب أم كره أنه غادي يحفر واحد القناة ديال الدم بينه وبينه، لا أظن. بحيث شعبي العزيز، هذه مسيرة عملية، هذه شهرين وأنا تنهي فين نقول لك شعبي العزيز، شهرين وأنا حمل هذا الحمل على الأعصاب ديالي زيادة على الأعباء الأخرى. شهرين في الصباح تنأمن 10 المرات، في الليل تنشك 20 مرة. شهرين وتنقول واش من حقي نزيد شعبي لهذه المسألة هذه أم ماشي من حقي؟ هل من واجبي أم ماشي من واجبي؟ من واجبي شعبي العزيز، ومن واجبك شعبي العزيز، ومن واجبنا جميعا أن نسير إلى الصحراء. من واجبنا أن نسترجع الصحراء سلميا، ولكن ماشي باللسان وبالمفاوضة، بالمشي على القدم حتى نوصلوا لها. من واجبنا شعبي العزيز إن نحن لاقينا الإسبان هناك أن نصافحهم ونقول لهم خرجوا خلونا محلنا. ومن واجبنا كذلك شعبي العزيز إن وجدنا غير الإسبان أن نقوم بما يفرضه علينا الواجب من الدفاع عن المغرب، ومن الدفاع عن حوزة المغرب، ومن الدفاع عن سلامة المغرب. شعبي العزيز، هذا الموضوع لا يمكن أن يكتفي بنصف ساعة من الكلام، فإما له 15 دقيقة وإما له الليالي، وسوف تكون له إن شاء الله الليالي والأيام الغراء. تلك الليالي والأيام الغراء التي سنذكرها جميعا مع حفدتنا، والتي ستذكرها حفدتنا مع أبنائهم. شعبي العزيز، سوف لا أطيل عليك، سأختم كلمتي هذه بحديث النبي صلى الله عليه وسلم الذي فتح به الإمام البخاري باب الإيمان، حيث قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. شعبي العزيز، لنجعل من هذه المسيرة هجرتنا إلى الله ورسوله، ولنصل الرحم، ولنسترجع الأرض، ولنبني سيرنا ومسيرتنا وخطواتنا، ولنبنيها على إيماننا بالله واتكالنا عليه، وعلمنا أنه سبحانه وتعالى لم يعودنا منه إلا الجميل. فإذا كان في بعض الأحيان ذا جلال، فلم يكن ذا جلال إلا ليعطينا دروسا ويلقي لنا حكمة، ولكن كان سبحانه وتعالى دائما ذا جمال، وما عودنا إلى الجمال وما عودنا إلى الخير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. صدق الله العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله.